حجيتنا من البصرة، من منطقة الزبير، من حي الحسين، اشترت من يمنا الممه، الصياغة مالته كلش حلو، الممه الولاديه، الممه مكتوبة بها ما شاء الله. واخذت من يمنا التراجي الموديل القديم الشباك، والمحبس ابو الليرة الموديل القديم مالهن. كلنا اخذتهن المحبس والتراجي موديلات قديمة، بس الممه طلبت انه يكون الصياغة مالته مكتوب به ما شاء الله، وعلى طول الصياغة مالته مكتوب ما شاء الله، وتكون بلون السماي لانه هو ولد مو بنيه، والرسومات مالته تكون كرتونيه على دار مدار الممه. صياغتها كلش حلو، وهاي الممه قبالكم شوفوها، موديل مالته كلش حلو. والتراجي هذا موديل قديم مالهن، تراجي الشباك، شباك الحجم مالته كلش صغير، يلبسون الاطفال. اخذت هاي الترجيه شباك، قبل كانوا هن ما يلبسون تراجي اذا مو هيج ترجيه. باع الشذره الزرقاء مالته، كانوا يلبسون اياها عن النفس وعن الحسد، كانوا يجدون لهم اياها بخيط. هسه ما اعرف بعد تنفتح من هنا هيج، بعد ما اعرف هسه يشدوه بخيط لو لا يشدوه بخيط حتى ما يوقع من اذن الطفل. والمحبس ابو الليره الموديل القديم، والنقش ماله يجي حفر، هذا شغل يدوي نحت مو طبع. الحجم ال10 اكبر حجم، تكون اصابعها ضخمة، وبسعر كلش مناسب. متوفرات عندي ذني، اذا انتم حابين تحزوهن رقمي موجود بال bio، راسلني على الواتساب لو على الانستغرام. هاي الفاتورة مالتك ان شاء الله اليوم اسلمها خلال 48 ساعة يمك بحيل الله، وبالعافيه عليك. متوفرات عندي بالزعفرانيه بسوق الاواعد هشام.